يا حبيبي يا عمر يا حتة من جوايا، ماما وبابا بيحبوك وكيتونا بيعزوك. وهي خالته وجوز خالته ودينا بنت خالته، يا رب تنام يا رب تنام النجدة الغوص الحقوني. ايه يا بنتي انتوا تحطوا الشاي في وشي ازاي؟ ايه يا ايه ايه برافو يا ايه بيبر، برافو. برافو ايه؟ انا دلوقتي كنت بغني لابني، انتي هجمتي عليا. لا مش عايزه، انا ما بعرفش انام، انا ما بعرفش انام يا بابا، بتكبسي على ريقي تحطي وشك في وشي، ما بعرفش انام بتسرع. حتة بنت وحتة بنت، جوزتها ورجعت ندمت، وبين جوزك قال لك كني ماني، هاتي كتاكيتك وتعالي. حتة ولد ودلعوه، اجيب المشط وسرحوه، يا هبلة يا ببر ببر، انت طلعتي عين اهلي، انا زهقت في عشتي، نفسي اعيش مرحبتي حياتي، انا عايز اعيش، انا عاوز اعيش يا عمر، مرحبتي انا لا بعرف اعيش ولا نام، انت بتصور يعني ايه يعني الوش الجميل ده؟ الوش ده مش بفرش بص بص بذمتك، بص لازقه وشها فيا ازاي. حبيبتي طب انا كنت بغني لابني، انت دخلك ايه؟ بنتي. انا بغني لابني، هي بتتدخل في حياتي اي ليه؟ غنى ليا يروح لبيبر. انا عندي بغبغة غلباوي بنص لسان، انا عندي بغبغة غلباوي غلباوي بتاع بنص لسان. نسوان، ايه يا عمر ده؟ لا ايه يا ستي؟ بيحفظ اللي اقوله ويذاكر اللي بتقوله، والصبح القه بيقوله ويعيد لوحده كمان، زي كوزمو الشاطر ما يذاكر الامتحان. ايه هو انت شاطر وبتذاكر وتروح امتحانات يا كوزمو؟ اه طبعا، يا ولد بس انا مش محتاجة اروح امتحان انت بتختار، انا عندي دكتوراه في كل المجالات انت عندك تراه، دي حقيقة، اهو. انت انت طور في كل الاحوال. وحشة. ايه ده الحمار ده؟ رخم رخم وسمج سمج. ايه ده السخافة بتاعت كوزمو دي؟ انت سمج يا كوزمو، اهو انت، انت قليل الأدب اهو انت قلت الادب. يا عمر، نعم، كوزمو بيقل أدبه. ايه اللي ادبي؟ انت تفتحي الترعه انا افتح عليك المجاري كلها. بقول لك يا عمر، لا، انت سايب امك تتهزق كده؟ مات امي، مات اللي تشتمي الاول ماشي، هو يستاهل الشتيمة. يا ستي. بقى انا عادل، انا انسان عادل انت عمر مش عادل. والله العظيم. بقول لك يا عمر، لا انا دلوقتي تجيب لي حقي منه. يا ستي، الحق ان دلوقتي انتي شتمتيه ام هو شتمك. ماشي، انا هخنق بابا، لا ده الحق، لا ده الحق. لا، بروح بص قلبي حبيبتي قاعدة بسيطة بتقولي لي الست الهبلة دي. الست الهبلة اوي، خمسة فوق ده بس. حبيبتي تكبس. طب انت شفت انها اول ما ابتدت تغني هي جت وطلعت فوقي، هي اي حاجة بتسمع صوتي بتروح محشورة في حياتي. حبيبتي، ده لا الشيطان.
ايه ده؟ يا عبيط بص بتعمل ازاي؟ عمر بيصورك حبيبي. وانت عامله نفسك مش واخده بالك؟ يلا صوري، صورها وهي مش عامله نفسها مش واخده بالها. مش كده؟ عامله نفسها مش واخده بالها رغم ان هي واخده بالها وعارفه انها بتصور. بص للكاميرا، بص دي لقطه ببر وهي بتاخد بالقفا. لا ارحم بنتي. يا لوزة يا لوزة، يلا يبقى تغني الببر. ايه ان شاء الله ربي يهني ببر، ان شاء الله يجي النوم، ان شاء الله تحل عن سمايا. أبيت أنا أوقف التصوير.